بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام عليكم إخوتي الطلبة، كيف حالكم؟ كيف الصحة؟ أرجو أن تكونوا على أحسن حال وأتم صحة. درسنا اليوم 88 وموضوع درسنا قضاء الوقت. باب في قضاء الوقت. أنت تقضي الأوقات إما في المدرسة وإما خارجا عن المدرسة، فكيف تقضيها؟ ماذا تشتغل وماذا تفعل في هذه الأوقات المختلفة؟ أنت في المدرسة فماذا تفعل؟ خارج المدرسة فما هو شغلك؟ ما مهنتك؟ وما هي مهمتك؟ فسندرس إن شاء الله هذا الموضوع المتداول إن شاء الله، ونتعلم من خلالها الكلمات المفيدة والتعبيرات الرائعة. جزاكم الله خير. فتعالوا نستمع. بسم الله الرحمن الرحيم. باب قضاء الوقت. مثلا عندنا حوار ثم جمل متداولة حول قضاء الأوقات، ثم نص يكون مثل الفقرة والفقرات، فقرة وفقرات، أو نقول مقالة. مقالة تكون طويلة من النص، والنص يكون موضوع صغير أو موضوع مختصر. فهناك نص عنوانه كيف أقضي يومي، الجزء الأول ثم الجزء الثاني. فسنأخذ هذه الدروس المفيدة إن شاء الله في الدروس الآتية. قضاء الوقت. قضاء مصدر من قضاء يقضي. قضى زيد العطلة في البيت. قضى زيد العطلة في البيت. زید نے چھٹیاں گھر میں گزاری. قضا یقضی. این تقضی ایامک، دن کہاں گزارتے ہیں. این ستقضی هذه العطلہ، آپ یہ چھٹی کہاں گزاریں گے. مثلا الجملة الأولى كيف قضيت يوم أمس يا أخي. كيف قضيت، كيف عشت، كيف عشت، عاش يعيش، زندگی گزارنا. كيف قضيت وكيف عشت يوم أمس، کل کا دن آپ نے کیسے گزارا. فقال احمد الحمد لله قضيت اليوم حافلا بالإنجازات والأعمال. الإنجازات والأعمال بمعنى كنت مشغولا في إنجاز الأعمال. أنجز ينجز معناه إتمام ومعناه إكمال. كنت مشغولا في إنجاز الواجبات وفي إكمال الواجبات، فالأعمال أصبحت مكملة. فهذا ما يقول قضيته حافلا، قضيته مشغولا بالإنجازات والأعمال. كنت أكمل الواجبات التي كانت على عاتقي وعلى رقبتي منذ شهر أو شهرين منذ بداية السنة. طيب، هذا معناه. ثم قال أسأل الله أن يمن عليك بالتوفيق والسداد. أسأل الله، أرجو من الله أن يمن. من يمن بمعنى أحسن يحسن، احسان کرے اللہ تعالی اور آپ کے لیے آسان کرے. أن يمن عليك، آپ پر اللہ احسان کرے. بالتوفیق، توفیق دے کر. والسداد، السداد معناه الأمر القويم، الأمر القويم والأمر المستقيم. الله يسدد خطاك. نحن نحفظ هذه الجملة. سدد الله خطاك. سدد يسدد معناها صوب يصوب، یعنی اللہ تعالی آپ کو صحیح راستے پر اور آپ کے قدموں کو صحیح راستے پر ڈال دے. سدد اللہ خطاک. وأنتم درستم في القرآن وقولوا قولا سديدا.
سدد اللہ خطا کا، خطا یخطو قدم لینا، صوب اللہ رمیک، اللہ تعالیٰ آپ کا جو مارا ہوا تیر ہے وہ ہدف پر لگا دے، ہدف پر لگے۔ فہنا ان یمن علیک اللہ بالتوفیق، اللہ یوفقک، وفق یوفق، ویسدد خطاک ای یعطیک السداد، الامر القویم والصراط المستقیم۔ فقال احمد اشکرک، شکرا لک واشکرک وانت یا اخی، کیف تمضی معک الایام، مضا یمضی، هناك قضا یقضی گزارنا، مضا یمضی بمعنی گزرنا، گزرنا۔ کیف مضا امس، کل کیسے گزرا، کیف قضیت امس، آپ نے کل کیسے گزارا۔ فمضا یمضی بمعنی گزرنا، وقضا یقضی بمعنی گزارنا۔ عندنا ہنا کیف قضیت یوم امس، آپ نے کل کا دن کیسے گزارا، وہنا کیف تمضی معک الایام، دن کیسے گزر رہے ہیں آپ کے ساتھ۔ کیف تمضی مضا یمضی، کیف تمضی الایام معک، الایام فاعل۔ فقال في هذا الجواب الحمد لله في تطور مستمر، تطور بمعنى الترقي، الرفعة، الارتفاع، أنا أتقدم يوما فيوم، التقدم، التطور بمعنى التقدم، آگے بڑھنا۔ فالحمد للہ فی تطور مستمر، استمرار کے ساتھ میری ترقی ہو رہی ہے۔ انا اقول فلان تطور، فلاں آدمی نے ترقی کی، تطور یتطور۔ انت اصبحت متطورا، آپ تو بہت زیادہ آپ نے ترقی کر لی۔ اصبحت متطورا جدا، آپ تو بہت ترقی یافتہ ہو گئے۔ فهنا في تطور مستمر، فالامور من حسن الى احسن، حسن سے احسن کی طرف کام میرے جا رہے ہیں، میرے حالات حسن سے احسن کی طرف، زیادہ اچھائی کی طرف جا رہے ہیں۔ هذا معناه الحمد لله في تطور مستمر والامر من حسن الى احسن۔ ما هو برنامجك اليومي في هذه الايام، ما هو برنامجك اليومي، روزانہ کے حساب سے آپ کا کیا برنامج ہے، آپ کا کیا خطہ ہے، آپ کا روٹین، آپ کی روٹین کیا ہے۔ هذا معنی برنامج بمعنی روٹین، روٹین کیا ہے، صبح سے شام تک کیا کرتے ہو۔ فہا هو البرنامج، النظام۔ في هذه الأيام فقال أقضي وقتي بين المدرسة والبيت والمسجد، أحيانا أكون في المدرسة وأحيانا في البيت وأحيانا في المسجد، أحيانا معنى كبي، وأحيانا أترفه في الحديقة، ترفه يترفه بمعنى تفریح کرنا اور چہل پہل کرنا، اپنے آپ کو خوش کرنا۔ فأحيانا أترفه، لو نترجم أحيانا أتجول، میں گھومتا پھرتا ہوں باغ میں، الحدیقہ باغ یا پارک۔ وأحيانا أترفه في الحديقة وأتجول وأمشي وأذهب إلى الحديقة۔ فقال ألم تجعل لممارسة الرياضة نصيبا من وقتك، ألم تجعل، کیا آپ نے نہیں رکھا، لممارسة الرياضة أي لتكون قائما بالرياضة، أنت تتريض، تريض يتريض، هذا فعل يستعمل للرياضة، الرياضة بمعنى التدريب، رياضة البدن، رياضة أنت تتريض، ألم تجعل لممارسة الرياضة نصيبا وقتا قليلا من وقتك، نصیب چھوٹا سا حصہ، ألم تجعل من وقتك نصيبا للرياضة أو لرياضة البدن، فقال بلى، بلى بمعنى کیوں نہیں، فقد أدخلتها في برنامجي اليومي، أدخلتها أي أدخلت الرياضة في برنامجي في نظامي اليومي، أنا أمارس الرياضة يوميا، ففي كل يوم نلعب بعد العصر، وهذا اللعب ماذا؟
مثلا كرة القدم أو كرة المزرب، كرة الكريكت أو كرة السلة أو كرة الطائرة. كل هذه الألعاب تفيد في رياضة البدن وهي ممارسة البدن. فقال هنا: هل تشاهد الرسوم المتحركة عبر شاشات التلفاز؟ الرسوم المتحركة، لو نقول هنا الرسوم المتحركة جو یعنی چیزیں بنی ہوئی ہیں، پروگرام وغیرہ، پروگرام. لو نقول رسوم بمعنی پروگرام. ٹی وی پر پروگرام آتے ہیں، پروگرام نشر ہوتے ہیں، مختلف قسم کے پروگرام ہوتے ہیں. فہل تشاہد، ہل تشاہد، ہل ترا، ہل تنظر، نظر ینظر، ہل تنظر کیا تم دیکھتے ہو؟ الرسوم المتحرکہ، هذه الرسوم المتحرکہ پروگرام جو ہوتے ہیں، جو متحرک ہوتے ہیں، عبر شاشات التلفاز جو ٹیلی ویژن میں آتے ہیں. هذه فقال نعم أشاهد الإسلامية منها. نعم أنا أشاهد الرسوم ولكن لا أشاهد الباطلة بل الإسلامية التي فيها الإسلام، بيان فيها الإسلام، ليس فيها خداع أو الدعوة إلى البدعة مثل هذا. فإنها لأن الإسلامية مسلية وممتعة، فإن الإسلامية منها مسلية وممتعة وكذلك هادفة. کیونکہ اس میں سے جو اسلامیہ ہوتے ہیں، مسلیہ یعنی دلچسپ ہوتے ہیں، وممتعہ اس سے ہم لذت بھی حاصل کرتے ہیں، وكذلك هادفة اس کا کچھ ہدف بھی ہوتا ہے. یعنی عندنا حفلة وعندنا كلمة وبيان أو خطبة، ففي هذه الخطبة هناك هدف، هناك مقصد، هناك أهداف سامية نبيلة. فعندنا أهداف في الإسلامية مثلا تنمية الذاتية أو تطوير الذات أو إصلاح المجتمع، إصلاح النفس. فمثل هذه الرسوم المتحركة أنا أشاهد لأنها مسلية، دلچسپ، ممتعة، مزیدار، هادفة، اس میں کوئی ہدف اور اس کا کوئی ہدف بھی ہوتا ہے. فقال احمد انا كذلك فقد عثرت على تسجیلات مرئیة. تسجیلات ایسے میں نے ریکارڈنگ یا ایسے میں نے پروگرام جو کہ مسجل ہیں، مرئیہ، مرئیہ معنی ویڈیو، الصوتیہ فقط صوت. إذا نقول تسجيلات صوتية فمعناها فيها صوت أوديو. وإذا قلنا تسجيلات مرئية تسجيل، وتسجيلات جمع تسجيل، سجل يسجل، التسجيل بمعنى ريكورد کرنا. فعلى تسجيلات مرئية التي تظهر ولها صورة مثيرة. أنا عثرت بمعنى وقفت على هذه التسجيلات، وجدتها أو نلتها أو أنا أعلم هذه التسجيلات المرئية المثيرة التي تثير الإعجاب. وفيها في هذه التسجيلات قصص تربوية، القصص التي تربي أجيالنا، تربي أذهاننا، وتعلمنا الأخلاق الفاضلة، فهذه تربوية. فقال علي في هذا: ولكن هناك قصص خيالية ليس لها حقيقة، ليس لها واقعية، لا أصل لها، لا حقيقة لها، ولا أدري ما حكم الشرع فيه. أنا لا أدري ما حكم الشرع. هل الشرع يجيز، أجاز يجيز، کیا اجازت دیتا ہے، کیا شریعت اجازت دیتی ہے؟ یعنی هل الشرع يجيز مشاهدة هذه القصص الخيالية أو لا؟ أنا لا أعرف. فقال أحمد: بعض العلماء حرموا الرسوم المتحركة قاطبة كلها. طيب، يعني لا نشاهد هذه المرئيات، هذه الأشياء لا نشاهد، فحرموا الرسوم المتحركة قاطبة، تمام جتنے بھی پروگرام اسلامی ہو یا غیر اسلامی ہو. وهناك يعني قاطبة نقول جماعة. طيب،
ثم وهناك من يجوز مشاهدتها. هناك من يجوز أو يجيز، أجاز يجيز أو جوز يجوز. هناك من يجوز مشاهدة الرسوم. فقال علي: عفوا يا أخي، هل لديك وقت محدد معين لمطالعة الكتب العامة؟ بلا شك أطالع الكتب العامة بعدما أنتهي من جميع واجباتي المدرسية. جب میں تمام کاموں سے، واجبات سے، ہوم ورک سے فارغ ہو جاتا ہوں، فأنا أطالع الكتب العامة التي فيها معلومات. فقال: إذن سوف أضم المطالعة العامة إلى برنامجي اليومي. سوف عن قريب، أضم بمعنى ألحق المطالعة العامة في برنامجي أيضا اليومي. أنا أيضا سأطالع كل يوم يعني الكتاب الخارجي والكتاب العام حتى أستفيد مثلك. هذا يكفي اليوم، وسنأخذ درسا بعده إن شاء الله، ولكن عليكم أن تقرأوا هذا الحوار 2 3 مرات حتى تستفيدوا حق الاستفادة. والسلام عليكم.